السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا عندنا سؤال من أحد الإخوة المتابعين، نسمع السؤال ونعطوه الجواب إن شاء الله. سلام عم مختار. من شفتش ال200 شريتها عندي بريسك شهر. لا الحمد لله رسول الله. طيحت لها الزيت وبدلت لها فلتروات الكل. ملي طيحت الزيت ولا لي فما كي التفطيف ما فهمتوش نيا انجكتيرات يقول لي اكس بيستون ما فهمتهاش شني. بدلت لها عملت لها ريجلاج سوباب مرتين، عملت لها ريجلاج سوباب، بدلت لها اكسو بولون في بعض السوبابات، لقيت 3 ريوسهم مقلع بدلتهم لها وعملت ريجلاج سوباب وشي مازلت، وفيها خضة كبيرة تاع موتور وصباح دخان ابيض برشا. توا سخونة ركحت، وكي تسخن يركح الموتور وما عادش. قلت لي عاود لي فيديو في الصباح، هاي تو كهرباء باردة، شو كيفاش بوات كهرباء كلها ترعش، هذه باردة فهمت، بوات مشتي من بلاصتها، نزيدها شوية فونس تركح شوية البوات. زدتها شوية فونس تو باش ركحت فهمتني. فما ترانفيل هذا اللي قلت لك عليه، ولا مش ترانفيل، تفتيف ولا هذا هو البروبليم. توا هاي زدتلها شوية في لافونس ركحت. قلت لي صوري الموتور او الموتور. خذيتها لاباس عليها ملي عملت لها فيدونج ولا فيها خضة وتفطيف هذا. يا ربي يبارك لك. تو بعد ما سمعنا منه السؤال نعطوه الجواب إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هو تو عنده مشكلة متاع خضان في الموتور، وتحسها تمشي 3 سلندر، يعني تمشي ثلاثة بيستونات برك، 3 سلندر. توا في كل مرة باش نقعد أنا نقول يا شبيكم ما تعملوليش، ما تقولوليش، والله تعبت. توا هو المرة الأولى بعث لي، شفتوه فيديو بعثوا لي الليفي متاع الفيتاس تتحرك، وقال غيرت الزيت. قلت له صور لي الموتور يتحرك. لا وراني الموتور ينام ولا لا، الاكسيلير يعني نقول له انزل على الاكسيلير لا شيء، يعني رغم اللي ما قلتلوش انا، لكن لازم الحاجه هذه كلها يعملها هو وحده. قال لي كي يسخن يركح، لا ورانيش كي يسخن يركح، ما ريش حتى ما صوريش فيديو. وكل الفيديوهات اللي تشوف فيها هذه مرقعه، يعني واحد نتاع 10 ثواني والاخر نتاع 5 ثواني والاخر نتاع 15 ثانيه، وانا نرجع ونعاود واقول له اعمل هيك الحاجه. يعني شوف فعود يقول السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، لا السلام عليكم باهي، ومن بعد قول ورحمه الله، يقول ورحمه الله، قول وتعالى وحمد الحصيل. يعني لين انا نتعب ونولي بالسيف عليا ندلي بالموجود وكهو، الله غلب، ما عندي حتى حل اخر نزيد. يعني ما تحبش الناس تفهم، باش يعني لازم يعطيني معلومات كامله. هو قال شريتها هيك، وبعد ما غيرت الزيت صار لي المشكل هذا. ما راش عليه بعد ما غير الزيت مباشره صار المشكله هذه، ولا مشى بها مده نهار 2 3 4 10 اللي هو، والا يعني سخنتش منه، والا تكسرتلوش قطعه، ما فسرليش.
هو تو عندك المحرك يا ولد عمي يمشي 3 سلندر. قد يكون المشكل منك انت، وقد يكون المشكل من الاول موجود ومولاها كان مخبي عليك ولا حاجه، والله اعلم. تو الصوت موجود، صوت تقربيع، صوت يعني ما تنجمش تفهم منين. تقول كانه بيستون، كانه اكس بيستون، كانه بيل. انت قلت عملت ريجلاج سوبر مرتين، يعني كانه البركان متاكل، كانه انجكتور يبيسي اكثر من اللازم. ما نقدرش نوضح لك بالضبط، لان العمليه مش واضحه في المحرك كونه يمشي 3 سلندر. المحركات هذوما في تصليحهم بلداء، ما رانيش حتى المحرك يخرج دخان من جهه الريفلير ولا من جهه مصب الزيت، ما ورانيش. في كل الحالات هذا المحرك راهو هذا فيه اشكاليه داخليه، عندك مشكله من الداخل. وين بالضبط ما تقدرش تعرفها، وحتى كي باش تعمل ريفيزيون راك باش تحصل المحركات هذوما راهم ما يتصلحوش، الاغلبيه ما يتصلحوش، وما تقدرش تحصل الصوت وين. يعني الا اذا كان شديته بالكمشه، ينجم يكون بيستون زي ما قلت لك، ينجم يكون كوسيني، يعني ما تفهموش بالضبط، ينجم يكون اربراكام. خاطر علاش هذوما محركات يعني حساسين شويه، نتاع الميتسوبيشي ونتاع الهونداي هذوما حساسين شويه. ولهذا نصيحه ولد عمي، فقط تنحي الكلاس، نحي الكلاس. كان لقيت الكلاس فيه حاجه ما يتداوى داويه. كانك انت لقيت فيه برشا مصروف ما تصرفش عليه الموتور هذايا. الموتور هذايا راهو في الاخر ديما يطلع يرنفل. احنا نبيعوهم في كي نركبوهم الترنفيل من غير جارانتي. نبيعوهم ما ياكلش زيت ما ياكلش ماء، لكن كان يطلع يبوخ من جهه الغطاء تاع الزيت، انا هذاك مش في جارانتي، لان كلهم يبوخوا ويطلعوا. انت ما وريتنيش هذا، نقدر نقوله لك. وها باش نحط لك انا محرك خدمته انا على الارض في القاع لوطه، اسمع الصوت وفرق، لان الصوت يفترق ما بين هذا وهذا. لان كيبدا يخدم كاسيلندر رغم اللي هو لوطه ومن غير ماء ومن غير كذا، لكن صوته مش كما المحرك اللي عندك. طلع الزيت فوق، هم الزيت جا ولا؟ ها؟ على الأقل باش حالة تفهموها. شوفوا لما بتزيد كالعادة باش تطفى معناتها الدوران ممتاز. وهنا هذا يا الرفلير هذا تو الموتور ينفخ لكن ما يدخنش. ومن هنا تنجم تشوفوا إذا كان فماش البركام شفتوه، هذا معناتها موتور ممتاز ما يخرجش دخان من هنا. هذا معناتها ترنفل الكلام، ما دام ما يخرج دخان من هنا جملة معناتها محرك ممتاز. هذا يعني رغم اللي محركات الميتسوبيشي كيما فيهم مشاكل، يعني رغم المحركات الميتسوبيشي هذوما بصفة عامة ديما تلقاهم يرنفلوا، انما هذا الزيت اللي هو خارج هذا عادي، لان السيركيلاسيون تاع الزيت الفوق تبدا تقريس، تبدا تدور باش تعطي زيت للارباكام. كان فما ارباكام الفوق، فما موديلات فيهم ارباكام وفما موديلات فيهم كولبيتير عصافر لازم يجيهم الزيت، وديجات نتاع كولبيتير، يعني اللي هم تو برشا ناس يقولوا لي تكلمنا شوي بالعربي، اللي هم التكهات يسموهم، اظني في مصر يسموهم التكهات. هذوك يلزمهم زيت باش يزيتوا، والا اللي فيها رقم من فوق يسمى زيت بالزيت. فكي تخرج قطرات زيت من هنا عاديه مش مشكله، ماهيش مشكله. انما ما يكونش فما حتى ولو فما شويه دخان مش مشكله، اما ما يكونش فما برشا دخان. برشا دخان هذاك موتور معناتها متوسط، مش يعني مش ممتاز. وفما اللي عنده برشا دخان، هذاك الله غالب، هذاك يعني موتور ما عادش فيه، لازم ولا يغيره ولا يشوف ايش بيعمل. ان شاء الله العمليه تنفعكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا
لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.